يا اخي حاولت اقراها بس مش ايوه نقش. طلعت انجليزية وانا ما اعرف. استخدم مترجم. كيفت والله كيفت. لا طلعت فرنسية. موقع Rocket League Exchange يوفر لك كل اغراض Rocket League سواء على ال PlayStation، Xbox، Steam، Epic Games، يوفر لك كل طرق الدفع. رابط الموقع في ال description والموقع معرب بالكامل، ولا تنسون تستخدمون كود الخصم VSL. اقول مقدمتك، اقول شيء ولا نظامك وحداني بعدين؟ السلام عليكم. اقول لهم like طيب على الماشي كذا. like code VSL code كل شيء كل شيء. VSL افضل code VSL on. هلا بالاسم توني الاحظ. عشان الكود اديهم kick off جيدة. بسم الله. ايوه سوما. والله close close one close one. والله close. تبغى title يا عيال. ما عليك في الجيب. power كبده. okay كبده زي بايسون مثلا، تاكل كبده تجيك طاقة. عندي سوما سوما ايش الذبات هذه؟ من وين شريتها؟ استعملت code VSL جتني ذبه. هذا اعلان ما حد بيشتري منه. هذا اعلان قصة في المنتدى. والله قص. يا ساتر اللف البطيء. شوف البطولة في الجيب بس عشان تضمن like يا عيال. عيال يا عيال ايش التخلف ذا؟ لا روح لا تسوون الحركات ذي. what save شباب. what save. يلا سوما. يلا كمل كمل. لا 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 لا. شيكو شباب مو كلكم. لك يا عيني لك والله لك. لا راح. لا لا ما في حد مدافع والله، ما في حد يدافع شباب. اول game ترى انا مدافع واللي تبغاه ما عليك. شباب سلوه سلوه. شوفوا انتم قاعدين يا الله محمد والله ما عليك. والله حظ مخيس. عوض عوض اسامة بال offside. نكمل الفيديو. شباب خلصنا بطوله بس صار عندنا lag طلعنا فجاة. والله شكل شو اللقطة؟ save يعني جاني trophy في Epic. لو قالوا لي استخدم code VSL فهمت؟ ما هذا المرض والله ما هذا. والله في ترى في trophy. لو يا والله وجهنا مو وجه بطوله والله. عمي انت جايب لها تبغى بطوله. شوفوا Europe حلوة صح؟ بطولة Europe اللي عند لهد مرة حلوة. يا شباب ما صار شيء، هذا ال game كان اطلع حقك. يا عيني يا عيني في سلوم on top. عم الهدف يا عيال والله اني مناول. اسكت يا عمي تطلع نفسك، كلنا عارفين انها سلكت معاك فهمت؟ انتظر احد حماسية انتظر احد ما كان صار شيء. لا okay shoot يعني يا عيال من اول ذا اللعب يا عيال تسخين بس نفهم بعض. تيجي well played. شيلها. يلا روح. nice. لا والله nice. متأكد؟ يا رب يا رب انه يصدها، يا رب انه يصدها، يا رب انه يصدها، يا رب يسحب عليها. متواضع عشان ما ينظر في الجول، متواضع. كيف تواضع؟ بس جاب الدعوة من كرمك هذا واخلاقه وطيب. الله يا محمد صلاح. شيل شيل شيل. والله لقيت فك زيارتك والله كنت والله قلب. خله خله يطقها. سوما سجل ولا؟ سوما سجل ولا؟ والله يقول لك البني ادم ذا كريم. انا اشوف انه بيجي فيك الارض هنا. ايوه الباب يبغى يصدم. ما في ما في ما في خلاص حطك. سام روح. يلا يا عيال لازم نبدع. روح لهد الجهة الثانية. انا واقف في الباب بس. يلا روح. يا عيال ايش في يدي ثقلت كذا؟ جبوسون. الو سوما يا حبيبي سوما. معلش معلش وضعكم ضيق، تسوي مساحة. كمل انت. لا يلاحقني يبغى يصدمني يا عيال. كنت حاس والله. جول. حسيت. صوت التسويق. والله يا عيال والله خصم ضعيف ترى، خصم ضعيف. ما معي boost. دلعنا. ما ادري مين دفيته خليته يصد الكورة. ايوه صح. خله انا نهيت. بنشب. nice حلو. لا يا عيال. اوه يا عيال ما نبغى نسجل واحد ثاني. روح يا عيني. جول. nice shot. Let's go. والله nice. ذك GG. والله GG. تقدر. والله يا عيني اخذت الامل انا خلاص. والله العظيم ظهري كسر. بس ما ادري ايش صار. عبد control. لا سوما يمدينا. لا لا تخش معي. Follow يلا. ايوه. اوه هذه في الباب. ايوه يلا يا عيال. جولك سوما. بحاول okay. انا shoot. يا عيني يا عيني. بس اهم شيء وجودي في ال team. ها ايجابية. خلهم خش عليه. والله كنت بشوته فيك بس ما لحقت. يا عيني. حلو حلو حلو. عندي جاك. لا. اوه سلومي الافضل. روح. لا صعبة. جت. عندك سلوم. Okay يمين. لعب سوما يمين. ابغى اصدمه. كمل. ما يتبلك هذا. ام الحالة. سلوم سلوم سلوم. وش سلوم؟ تسحب. Nice. وش تسحب ليه؟ كان open goal. ايش دراني انا؟ اثنينكم قدام يا عيال، اثنينكم قدام. كذا انقهرت قلت سلوم لا. والله اثنينكم قدام. ثانية ثلاثة سجلنا ثلاثة. يا الله. يلا روح فوق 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 بسرعة. زلني هذا عيونك. والله طقيتك. انا بروح خليكم في الباب بروح. والله طقيتك طعم القهر. يا عيني لك. انا need معك يسار. بنشب شوي بس. ترى ما معي boost. لا تكفى. لا لا لا. Oh my God بطني عورني يا عيال. يا عيني. شو امك تصدم؟ لا يا عيني. هذا ياخذ البوستات عندنا كلها. لا الربكه. حاولت ابعدها شوي. لا shoot. يا عيني بلك. يوه حرام. Okay عندك. حلو يا عيني. انا يمين. برا بعيدة. انا وراك روح. حلو حلو. Double boost يا عيني. كملها. ابغى شوتني. لا معلش فيكتك. الله يقطع ابليس. يا عيني. يوه يا عيني حرام. مين دفني؟ بلكت دفاع. ها؟ ايش في؟ لا ما في boost. لا يا عيال ما نطلع خسرانين. لا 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 goal let's go. شو كتت. لا shoot. انا ماسك. لو ما اخذ ال boost هنا. انا رايح. لا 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 ال boost. خلص ال game. لا ليه؟ ليش يفوزون؟ والله العظيم اننا اقرب للفوز قسم بالله من هجماتنا. والله انه not fair، والله انه not fair. ايوه يا عيني. يو close. ما عندي boost. Okay. بالله لا يا يا الله جريت pass بالغلط. انا انجريت من ال pass هذا والله انجريت. والله. Power anyone. القم. لا لا محمد ال aim ناسيه. Okay قتت يقطع ام ال fake. لا والله يا لا انا بروح. لا. والله شوف، والله حاولت اسيف تمام. شوف وهو ما قصرت هنا، بس اللي قبله قصرت. لا لا روح روح، ال game هذا فوز. okay لك. والله nice، والله nice، والله كلاش على اهلي. Nice shot. والله what save. What save. لا تقولون what save، لا تقولون. ايوه ما عليك، ما اقول what save. Okay هذا بيطقه ولا ايش؟ اوه يا والله محظوظين. 7-3 7-4 هذه النتيجة. بسيطة. لا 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 عيونكم عيال، ما قدرت اقاوم. Slow. تفيك تفيك تفيك، يقطع ام الغبنه والقهر وال اوب. الو كيف ال assist؟ اطلع اطلع. والله العظيم assist يا عيال من ذهب، اقسم بالله من ذهب. Let's go let's go. Nice nice. مع انه مرة بارد بس والله كويس. يقطع ام الجول جد بارد والله بارد. هذا اهم شيء هدف ولا هدف؟ خلاص اهم شيء هدف، اهم شيء هدف، اهم شيء هدف. سلم سلم، ابيك تشخطها على جول، ما في اي مقدمات. احس جولنا بدون اي مقدمات. ما عليك يا اخي، حاولت اقراها بس ماشي. ايوه نقش، طلعت انجليزية وانا ما اعرف. استخدم مترجم. كيفت والله كيفت. لا طلعت فرنسية المترجم. المترجم بدون اشتراك. لا والله بس ما عندي كيف حقي. خلوا الجول فاضي. ايش فيه؟ ايش فيه شباب؟ تعب نفسه مرة. لا اله الا الله. ايوه ايش تقول لي سوما؟ ايش قلت لكم يا عيال؟ ما قلت لكم 7؟ اي والله 7 والله، يعني انت التنفس. قلت 7-3. 7-3 او 7-4 قلت بالضبط.